مساء الخير البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم جوج بيجامات صيفية بنص طوق بسفيفه. قادينا هنا الثوب، عندنا هنا الثوب ديال الملحفه. هنا غادي نديرو 8 في العنق. خدينا القياسات ديال السيدة، نديرو 22 في عرض الكتاف. هنا في العنق ديال الامام غنزلو ب9، وغنديرو واحد الفتيحه ديال 4 سنتيم، واحد الفتيحه بالنسبة للسفيفه. وكنزلو بالسفيفه نص طوق، كندير 28 سنتيمتر، 28. هنا غادي نقطعوا البيجامه ديالنا. هنا déjà فصلت معكم هاد البيجامه ديال السفيفه، كاينه الفيديو في القناة يعني بالتفصيل. هنا بالنسبة للطول في الاسفل كنطلعوا بواحد 5 سنتيمتر وكنقطعوا باش ما كيجوش جليل هابطين، باش ما كيجوش جليل طايحين. وكنديروها شوية évasé هاد التقطيعه هادي، كندخلوا بواحد السنتيم وكنديروا تقويره ما بين الدورة ديال الصدر والدوره ديال الحزام صافي. وهنا كنمشيو نيشان، كنمشيو دغوا. هنا خدينا الامام، غادي ندخلو في التركيز بواحد السنتيم باش ما كتجيناش ديك الكشكشه في الامام ديال على حساب التركيز. ضروري كتدخلي بواحد السنتيم. هنا كيبقاو ليا نفصل الكميمات. هنا فاش كتكوني كتفصلي، فاش كيكون الثوب مطوي كتديري واحد الخط يكون مستقيم بالطباشير، هو اللي كتحطي عليه السفيفه باش ما كيجيش مايل ولا شي حاجة صافي. هنا غادي ندوزو نخيطو السفيفه. هنا خدينا واحد اللوين الزيتي، كاين اللون في البيجامه في الثوب ديالنا، والخيط على حساب السفيفه. اذا هنا غادي نطوي واحد السنتيم تقريبا باش نحطو عليه السفيفه باش تجي مفينيه. اذا على بركة الله غادي نبداو نخيطوها ان شاء الله. تابعوا معنا الفيديو حتى الاخير، وما تنسوش البنات ال partage مع الاصدقاء ومع الاحباب ديالكم. هنا غادي نخيط الكميمات نفس الشيء بالنسبة للكمام، يعني غادي نطوي واحد السنتي على الوجه ديال الثوب صافي، وكنخيطوا عليه السفيفه. كتخيطي وتشربي، هذه هي الطريقة الخدمة ديال السفيفه. هنا كيبقى ليا نمونطي البيجامه ديالي. هنا ما شاركتش معكم البيجامه الثانية لان نفس القياسات ونفس حتى نفس الطريقة ديال الفصاله، يعني السيدة بغات جوج بيجامات، شاركت معكم وحده، غادي نشارك معكم في الشكل النهائي ديالهم بجوج ان شاء الله. هنا غادي نفيني البيجامات ديالي بالسورجي.